عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 884 ونحن في موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وهذه الحلقة في معنى الأمر. إيه هو الأمر؟ يعني احنا لابد أن احنا نؤصل إيه هو الأمر وهو المعروف وهو النهي وهو المنكر إلى آخره. فما معنى الأمر؟ الأمر يأتي في القرآن الكريم في 3 موضوعات رئيسية أو رئيسة. كلمة رئيسية دي غلط. يأتي بمعنى الشأن وبمعنى الخلق والحتميات وبمعنى الأمر التشريعي. الأمر التشريعي والأمر الحتمي والأمر بمعنى الشأن الخاص بالموضوع. الأمر الحتمي اللي هو مرتبط بالخلق في قوله سبحانه وتعالى: بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فدي في الآية 119 من سورة البقرة، والآية ياسين الآية 82 من سورة ياسين. هنا الأمر بقى إن هو المرتبط بالخلق، وده حاجة حتميات ولا يملك هذا الأمر إلا الله سبحانه وتعالى. يأتي موضوع الأمر بمعنى الشأن الخاص بالموضوع، يعني الأمر ده يعني الموضوع ده الشأن ده، كما قوله سبحانه وتعالى: لقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر. في الأمر هنا يعني في الموضوع اللي احنا بنتكلم عليه. ومنه أولي الأمر يعني أصحاب الشأن. ويا الذين أطيعوا الله وأطيعوا الرسول الأمر منكم، آية 59 من سورة النساء. وبين آية 83 من سورة النساء: وإذا هم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الله وأولي الأمر منهم لعلموه الذين يستنبطونه منهم. ده هنا موضوع أولي الأمر، هنا يعني أصحاب الشأن والاختصاص اللي هم أصحاب الخبرة في الموضوع. فكلمة الأمر هنا بمعنى الشأن الخاص الذي نتحدث عنه. يعني انت بتقول لواحد: انت تكلمتني في الامر ده، يعني في الشأن ده. المعنى الثاني لحكايه الامر التشريعي ده بقى هو اللي هيعوز تفصيل شويه. الامر التشريعي هو يشمل الامر والنهي معا، وياتي بلا امر ولا نهي، زي قوله سبحانه وتعالى يعني زي ربنا يقول: اتبعوا ولا تتبعوا. يقول سبحانه وتعالى في أوائل سورة الأعراف الآية 3: اتبعوا ما أنزل لكم من ربكم ولا تتبعوا من دون أولياء. فنتبعوا هنا أمر ولا تتبعوا هنا نهي، حتى لم يأتي طبعا كلمة أمر ونهي، لكن جاء المعنى: اتبعوا ما أنزل لكم من ربكم واتبعوا القرآن فقط، ولا تتبعوا من دونه أولياء. يعني ما تتبعوش الجماعة دول. حاجة واضحة كده: اتبع ولا تتبع. وقد يأتي الأمر والنهي معا بلفظهما، كقوله جل وعلا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقد يأتي الأمر التشريعي النبي بلا استعمال لفظ الأمر، كقوله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. اعلم واستغفر. هنا جاءت أفعال الأمر بدون لفظ الأمر. وقد يأتي الأمر تشريع المؤمنين برضه بلا استعمال لفظ للأمر، كقول سبحانه وتعالى: يلزمون اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقد تأتي أمر مباشر للناس باستعمال لفظ الأمر، كقول سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. هنا أمر تشريعي وجاء فيه كلمة الأمر. أو يقول سبحانه وتعالى: ذلك أمر الله أنزله إليكم. وقد تأتي أمر مباشر للرسل باستعمال لفظ الأمر ويعلنها رسول، مثل قال سبحانه وتعالى يعني ربنا أمر: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. الآية 91 من سورة النبي. هنا النبي يعلن أنه أمر بأن يقول: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. الزمر الآية 11. وفي الآية 14 من سورة الأنعام: قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم. وبعدين برضو في سورة الأنعام 162 163: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت. أو يذكر بها ربنا يقول له: فلذلك فادع واستقم كما أمرت. يذكره بالأمر الذي جاءنا. وقد يأتي الأمر والنهي للرسول وللناس اللي معه. ربنا سبحانه وتعالى يقول: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
هنا أمر ونهي. ويأتي الأمر يعني ده هنا أمر ونهي، في بعد كده يأتي الأمر للرسول وقومه. الأمر يقول ربنا سبحانه وتعالى يقول وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وربنا قال لموسى وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. الآية 145 من سورة الأعراف. وفي كل الأحوال الرسل والصالحون كانوا يأمرون أقوامهم بالمعروف وبالهدى وبالخير والصلاة وينهونهم عن غير ذلك. رب العزة جل وعلا قال عن إسماعيل وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. الآية 55 من سورة مريم. وربنا سبحانه وتعالى قال عن إسحاق ويعقوب وذريتهم من الأنبياء وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. سورة الأنبياء 73. والنبي صالح قال لقومه ثمود ولا تطيعوا أمر المسرفين. وقال جل وعلا عن الصالحين من بني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. تنفيذ شرع الله جل وعلا من تنفيذ الأوامر واجتناب النواهي ومتروك للبشر اختبارا لهم في هذه الحياة الدنيا وسيحاسبون على هذا يوم القيامة. زي ما أمر الأطفال بالصلاة وإسماعيل كان يأمر أهله بالصلاة وكان محمد عليه السلام مأمورا بذلك أيضا. الآية طه من سورة طه الآية 132 هو أمر قولي بالنصح والإرشاد. وبعدين بعد كده بقى طبعا بيأتي مصطلح الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر محذرا من البداية من اتباع خطوات الشيطان ولد الناس كل ما فرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وربنا قال يا الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. يبقى إذن بقى الشيطان هو الذي يأمر بالمنكر وينهى عن المعروف. والعرف والمعروف هو الخير الفطري في داخل كل إنسان. فكل إنسان في داخله ما يسمى بالأنا العليا أو الضمير وبه يعرف الخير والشر. وحتى أي إنسان لو خال إلى نفسه وحسب نفسه كده هيكون الأمور واضحة قدامه. وربنا قال يعني بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. يعني الواحد بقى بجحد الحق ويقول لك كذا ويقول لك كذا وفي داخله عارف ان ده غلط اللي بيقوله. هو فاهم هذا كويس قوي لانه في ضميره في داخله الفطره مهما قال ومهما فعل هو في داخله الفطره الا اذا زين له الشيطان السوء والفحشاء والمنكر دينا. عند بقى الموضوع بقى يبقى يعني استحوذ عليهم الشيطان. وربنا سبحانه وتعالى يعني عشان خاطر المعروف قال النبي عليه السلام خذوا العفو وأمر بالعرف واعرض عن الجاهلين. العفو والعرف يعني ما يتعارف الناس على أنه خير وأنه جميل. وربنا قال في الآية الثانية ومن ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى قال إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فذا مبصرون. المتقي بقى هو الذي له نور في قلبه يعرف فيه الحق والباطل لأنه هو يتقي الله جل وعلا. فإذا خدعه الشيطان واستزل وقال له اعمل دي واعمل دي راح على طول متفكر إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون على طول يكون شايف. بعد كده بقى التانيين بقى ربنا قال واخوانهم يعني اخوان الشياطين يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وده بقى الناس اللي هم استحكم فيهم الشيطان وله عليهم سلطان واحتنكهم وسيطر عليهم. يبقى بقى شو بقى الواحد المتقي اذا الشيطان وسوس له اعمل كذا يقول لك لا استغفر الله العظيم. التاني بقى الشيطان يقول له روح فجر نفسك وهتخش الجنه. يروح يفجر نفسه وهيخش جهنم. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك وعليكم السلام.